السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وياكم اخوكم ريفن. اليوم جايب لكم gameplay جديد بال Warzone. نزلت ويا squad عشوائي وراح احاول اجيب ال game بكلات حلوة. دائما اني ما اتوفق من انزل ويا سكوادات عشوائية، ما اعرف ليش احنا اول شيء نموت دائما، ولكن راح نحاول، ومثل ما نقول ادعي انه ال squad اللي وياي اقوياء ويقدرون يكرونا بال game يا اخي، لان انا لعبي فد مرة صاير تعبان. ف let's go baby. ننزل CC اول شيء. نزله صعبة هاي صراحة. ذول ال squad هناك كامل يمي. Enemy UAV is online. انتظرهم يجون. هذا واحد. Enemy destroyed. واحد هنا جوا بعد. Tac map. طفر هذا من لحق له. بسم الله، الله اللي يستر بس. نزل بالمي. CC كلها تتطافر، ما تفتهم شنو الوضع. ننزل على ذولا ال squad نشوف ايش يسوون. واحد knock. Kill confirmed. We've located the rest of them. Enemies آه، ما فنشته. in the area. Watch the sky. فنش، okay. هذا سلاح حلو، لكن السلاح الثاني تعبان جدا. Operators from that squad. Hunt them down. وشوي يا صاحبي، وين راح هذا؟ Your squad mate is كان اكو واحد هنا مكمبر وينه؟ احسن شي من تبوش ويا جماعتك، ما يقدرون يقتلوكم. بشوا جماعتي يلا. Enemy counter UAV inbound. جماعة ماكو فوق كذا. ايه هذا الغم عادي، لازم اتدمج بس على الاقل افلش اخلص منه. السلام عليكم. Dropping into the AO. Kill confirmed. We've located the rest of them. خلصنا من واحد. Use your tac map to hunt down the rest of them. يا جماعتنا مسيطرين والله، والله اقوياء جماعتنا. يا ابويا ما شافني. هاي الختلة السريعة اسمها. والله ال Warzone يتطلب له ذكاء شوية مرات. اعطيني sniper هذا يفيد. واحد قبالي كان. خش هنا. لا اقتل صاحبي. والله يا movement. شنو؟ team سكاكين ذولا؟ To the area. Watch the skies. زومبي شنو؟ Kill. Marking the rest of that squad. يا الله. Get hunting. ما يعني عندي احساس انه هذا ال game فوز صراحة. ما طول صمدنا ب CC وجماعتنا قاوموا واني متت اول واحد عادي، اهم شيء ال team قوي مو مهم اني. تعال ارجع لوبي لك. Down. Marking the rest of them. الله يستر بس. Enemy counter UAV inbound. ما اتوقع بقى احد بعد يمنا. الفلوس طيبة، تخبل الفلوس، صرنا اغنياء شباب. ولا اشتري لهم لودي؟ اقدر؟ ما اقدر اشتري لهم لودي. Only 25 remain. عشان هذا بالفلوس اني. خل اشتري UAV خليه يطيرون. ماكو team work بهذا ال game، كل واحد نروحه. Enemy UAV is online. واحد جاي open. ودع هذا. Use your tac map to hunt down the rest of them. والله امورنا كلش طيبة صراحة، كلش طيبة امورنا على الوضع. اكو واحد جاي من الخيام اشوفه بال UAV. اي والله قرب هنا. وين هذا؟ Hostile UAV in the area. كلش قريب كان هنا. هذاك. لا. Enemy soldier هذا راح يجي فوق ينزل. Enemy UAV overhead. وين نزل هذا؟ وين صار؟ ما معقول نزل جوا؟ ما اتوقع. والله ما ادري وين راح. عجيب. بسم الله. Squad mate is يلا يا جماعتنا، غير يطلعون شويه، شو چلبوا بالمكان. حاليا انا جايب ثمان كيلات. okay، nice. يعني push ما حلوة الكمبره. Your squad made it to the safe zone. Gas is closing in. لا، اخذ ال class اللي عندي واحلى لودي. Get a UAV on grid. okay، واحد قريب علي، والله واحد قريب. لا، هذا بالسما. Dropping into هذا the AO. هذا واحد. Kill confirmed. وين صاحبه؟ We've located the rest of them. ولا اخلي shield، جماعته قريبين. ما ادري ذولا فوق جوا. خل اطلع غير منطقة، لان prison يعني هوسة، ما اقدر اشيت على Squad mates prison back on وحدي. station. Good work. طيارة، okay. الله اللي يستر، بس ما مرتاح لهذا المكان ابد. شنو هذا؟ okay، ابلع لك. Mark remaining حرام تضيع طلقة operators sniper in the عليك. squad. Hunt them down. واحد بالسماء، ما ادري وين نزل. اي، هذا قبالي. والله دا اقول اني اقولها شنو خشبه هذا. broken، بعد له طلقه. طيب، سيبتكس وحده. والله جتي ترس، بس هو اختفى. هو جماعتنا ماتوا. Fire sale is active. Buy station آه. prices are adjusted. هذا واحد. طيب، mark اهم شيء. knock، تعال تعال. Good kill. Marking the rest of that squad. ابلع. Get hunting. You have reinforcements دول inbound. اثنين مو واحد. هلو. Enemy buy station incoming. واحد نزل جوا. Enemy يجي يصعد. UAV is online. فين جيت انت؟ Hostile UAV in the area. Kill confirmed. واحد هنا صعد. Located the rest of them. ما ادري وين صار. كلش قريب، كلش قريب هنا، 100% هنا. Enemy UAV. خلاص، على high ground. Enemy counter UAV inbound. راح يبين عندي منه هذا مكمبر او لا. كان هنا هو، مستحيل اختفى. هذا واحد بعيد. okay، جتني بس ما مات. هم جتي هاي. يا اخي سنايبرات بس تصوب هنا. knock. Move to the safe zone. هذا فنشهم حسب ال kill الي. I need eyes overhead. 13 kill، الامور طيبه. يا رب تيمنا شدوها، شدوها يا team. UAV is online. صح جماعتنا ثابتين بمكان واحد، بس تحس لعبهم هيك متناسق. Hostile UAV in the اتوقع ذولا فاتحين مايكات، بس انا ما فاتح المايك عندي. okay، اكو واحد هنا قلت لكم. Fire sales done. Prices are back to normal. واحد knock، ما لحقت افنشخ على ابليسه. واحد جوا هنا، والله ما ادري وين صار. Enemy وين جاي؟ Enemy destroyed. يلا يلا يلا. Hunt down the rest of them. يلا ودع، ارجع اللوبي. يجي هنا حسب ال kill الي. اخيرا. Resurgence is closed. No more second chances. واحد هنا مكمبر، هذا خايف منه هاني. والله ما مرتاح لهم ال squad والله. Be advised, jailbreak is imminent. لازم اروح ويا جماعتي، والله جماعتي فوق. okay، حرام عليك، حرام حرام عليك لو ما ميت. اوه، 16 kill. okay، الامور طيبه الى هسه. اهم شيء جماعتنا مسيطرين على prison فوق. اي والله مسيطرين. والله انا اشم ريحه فوز بهذا ال game. اخ، sniper جاني مدري من وين. Heads up, jailbreak is active. Watch for Sky Blossom. okay، ورا هذه نقدر نجيبها ب sniper، نقدر. نزل. Gas is moving. نزل العينتين. ها وين جاي؟ لا، يلا 17 kill، كمل، مستمرين بالكلات. حلو. Enemy UAV is online. جيبه جيبه جيبه، عنود الاسمر، جيبه جيبه. ما جت تي في والله. يمكن اكو واحد على التانكي. ايه، هذا knock. okay، kill 18 راح يجي. اوه، ال wall bang، nice. خليني اشتري UAV للجماعه. اوه، خلني تشويش. شلون دزيت لي UAV بيش وقت؟ ايش هالذكاء اللي عندي؟ هاي اشترى جماعته، مع الاسف ما لحقنا. Team كامل جوا بال UAV يمكن. اي والله، team كامل جوا. UAV on grid. واحد هنا هم قريب لو برا، هذا اللي يتمشى ما ادري. Priority tasking request received. UAV جزء هنا القاه. الله اللي يستر، الموضوع يخوف حاليا. مشكلة ال zone بعيد علينا. Overhead. kill ات حلوة. Hostile UAV in لكن راد نخلص من ذول ال squad اللي Get جوا. to the safe zone. Enemy UAV overhead. لا، ما خلصنا من ذول ال squad نبلع. هذا واحد knock، okay. Enemy UAV online. يا رب ينحسب لي kill. Okay، 19 kill، امورنا كلش طيبة يا شباب. Three squads left in the war zone. Stay alert. هذا كل شوي مشتري جماعته. Right, LDDR strike. لا لا، بشرفكم لا، مو ما نخسر ال game هالخساره هذه. Resurgence has been لا لا يا اخي، والله حرام يا اخي، والله حرام. Top 3، لا يا الله. Shake it off and keep اخ، ال zone غدر بينا شباب، اقسم بالله ال zone غدر بينا. 19 kill، خوش team والله كانوا عندنا بس طلعوا. يلا، على العموم GG. يعني راح تظل هذه المعاناة، راح اظل انزل اجزاء المعاناة بال Warzone اللي قاعد تصير وياي. أوه، الله يعين. المهم شباب، وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسون ال like والاشتراك، واذا تقدرون تنشرون الفيديوهات عندكم تساعدنا انه نحصل على مشتركين اكثر حتى ان شاء الله نستمر بقناة اليوتيوب. ولا تنسون هم ما تتابعوني على التيك توك، لان انا التيك توك المنصة الرئيسية اللي استخدمها حاليا. وشكرا لكم مرة ثانية، واسف على الاطالة. مع السلامة.